القايد ما بغاش يعطيني الشهادة الاداريه، اشنو ندير؟ غادي تقول للقيد: سعادة القيد، بكل ادب واحترام لسيادتكم، اعطيني المبرر علاش من ناخذ الشهادة ادارية كتابيا. غادي يقول لك سعادة القيد لا. غادي تكتب ليه رسالة بالمضمون وتصيفطها في امانه باش تاخذ l'accusé، باش يجيك l'accusé وتصيفطها ليه، ولا تمشي تحطها في bureau d'ordre، في هذاك كتابه الضبط ديالهم، ويعطوك l'accusé. دي معاك الرسالة ودي معاك نسخه. قول ليه في ديك الرساله: سعادة القيد المحترم، تحياتي، بعد السلام والتحيه، كنطلب منك تعطيني، انا طلبتك تعطيني شهادة ادارية ورفضتي، كنطلب منك تعطيني، ترد عليا وتقول لي علاش رفضتي، شنو السبب، وانا كمواطن كنقبل الرد ديالك بكل اريحية وبكل وطنيه، ماشي مشكل، غير عطية ليا كتابيا. كتكتب ليه في هذه الرسالة هكذا، وكتكتب ليه لتحت في الرسالة كتكتب ليه نظير هذه الرسالة سأرسله للسيد العامل والسيد رئيس الجماعة. بارك عليه غير السيد العامل والسيد رئيس الجماعة، تال من بعد يقول لي الداخلية. نظير هذه الرسالة غنصيفط منا للعامل وغنصيفط منا رئيس الجماعة، وفي الاخر قول لي: وتقبلوا سيدي القائد فائق احترامي وتقديري، في انتظار جوابكم الكريم، والسلام. وتمضي وتصيفط ليه هذه الرسالة هذه وتسناه، تعطيه الوقت، عطية وقت تيرد عليك. ما ردش عليك غنمشي للعامل. صيفطتي رسالة للعامل، صيفطتي هذه الرسالة تي صيفطتي للعامل، راه العامل يقدر يرد عليك. غتمشي عند العامل، ما غتلقاش العامل غتدخل عند الباشا. الا ما ردوش عليك، هذه في حالات لما ردوش عليك، عطيهم وقت، عطيهم شهر يردوا عليك. لما ردوش عليك سير عند السيد الباشا ودخل عنده وقول ليه راه واحد المراسله درت لكم ودرت لكم ودرت لكم، راه ما عطيتونيش جواب، وراه غادي يعطيك جواب. ما عطاك حتى واحد جواب غتمشي للمحكمة الادارية وغدي معاك هذيك الرساله، لان عندك l'accusé ديالها، هذاك l'accusé اللي جاك غادي ديه، ولا l'accusé اللي خديتي من كتابه الضبط ديال السيد القائد ولا حتى ديال السيد العامل. فاش ديها للعامل غديها لكتابه الضبط، غتعطيهم الرسالة وتعطيهم ال copie، وغيكاشيو لك في ال copie l'accusé باش يبقى عندك حجه بانك راك عطيتيهم رساله. وهذيك الرسالة غديها معاك للمحكمة الادارية. الى وصلنا للمحكمة الادارية كنتمناو ان السيد القائد يحل معك المشكل والسيد العامل يحل معك المشكل. كان عندك حق تاخذ شهادة ادارية يعطيوها لك، ما كانش عندك حق يقولوا لك علاش. صافي، الا قالوا لك علاش وكان داك الشيء قانوني خصك تقبلو، قالوا لك علاش وكانت شي حاجة خصك تبدلها بدلها، شي حاجة خصك تصححها صححها، شي حاجة كتخالف فيها انت القانون راه القانون غيسري عليك ويسري على الجميع. المهم خصهم يجاوبوا، ما جاوبوش غتمشي للمحكمة الادارية ودي معاك هذيك الرسالة ودي معاك الوثائق ديالك وتقول لهم وديها اللي كاين، والمحكمة الادارية غتقول الكلمة ديالها. هذا الشيء اللي كاين.